يقول لك العالم كتاب، من لا يسافر فيه لا يرى سوى صفحة واحدة. لذلك لا تقل لي كم تعلمت، فقط قل لي كم سافرت. أوف، معقولة؟ ليش؟ طيب الانترنت قرب لنا كل المدن، وجوجل مابس صور لنا كل الطرق. هل لا زالت رحلات العمل والبزنس طريق اقتناص الفرص الاستثمارية والتجارة وتكوين الثروة وعلاقات البيع والشراء؟ ولا خلاص السفر راحت عليه والآن عصر التجارة الإلكترونية والميتافيرس؟ صح؟ حياة المدن وأسواقها وطبائعها وثقافتها بالتأكيد مختلفة عن اللي تشوفه عبر الشاشات أو على اليوتيوب. ورحلات التجارة مختلفة كذلك، أخذ وعطاء، يدا بيد، فيس تو فيس، مفاوضات، علاقات، معارف، معلومات. حياة ليست نمطية لكنها تتطلب تخطيط وتنسيق وتأشيرة وتذاكر وطيران واستقبال وتوديع وحجوزات فندقية وتنقلات. هذا هو العالم في الواقع. ايش رأيك نبدله للعالم الافتراضي؟ التأشيرة، نظارة الفي ار، وسيلة المواصلات، سريرك والمخدة، وتوأمك الافتراضي اللي بيتجول بالنيابة عنك، ممكن تختاره يشبهك أو مختلف عنك كليا. أنت حر تصور قرينك في هذا العالم مثل ما تريد، وبه ممكن تدخل وتمارس حياتك وتشتري وتبيع وتتعرف على ناس من مختلف الثقافات والبلدان، بل وممكن تكون على رأس عملك في الحقيقة والواقع. المهم انك تسافر. رحلة الشتاء والصيف، إذا أنت مليونير أو تطمح تصير مليونير، السفر هو جزء من حياتك. لكن وين تسافر؟ ومتى تسافر؟ كيف ممكن تحقق أقصى فائدة بأي رحلة وتحولها إلى فرصة حقيقية لتوسيع أعمالك؟ طائرة خاصة ولا بقطار أو بسفينة أو بسيارة كهربائية؟ الوجهة واحدة. كيف ممكن تختار الوجهة أو تغير الوجهة وتخلي سفرك العادي سفر بزنس؟ الكثير منا يسافر، لكن هل يستفيد الاستفادة القصوى من هذا السفر؟ مع المليونير المسلم، وهذا تحدي السفر. وبسم الله. محبك المقداد السلمي، وهذه حساباتي الشخصية للتواصل. وفي نهاية هذا الفيديو راح أشرح لك تحدي السفر. شارك وخليك قد التحدي. سافر، ففي الأسفار 5 فوائد: تفريج هم، واكتساب معيشة، وعلم، وآداب، وصحبة ماجدي. في بداية حياتي التجارية سافرت إلى الصين. كانت هذه الوجهة وجهة الكثير من التجار وبلا تفاصيل. كانت الرحلة بهدف البحث والاستكشاف والبحث عن فرص تجارية، ولم أكن أعلم كثيرا حينها عن أبسط القواعد التجارية فيما يخص المصانع والاتفاقيات أو البضائع بالجملة أو الشحن أو قوانين الاستيراد والتصدير، وكثير أيضا من الأمور كنت أجهلها. لماذا أسافر بهدف التجارة؟ ألا يمكن أن أتاجر بما هو موجود مثلا في سوق الجملة؟ لماذا حددت هذه الوجهة الصين؟ ما هي عوامل نجاح الرحلة التجارية؟ وجهتي إلى دولة بها 660 مدينة ومليار ونصف نسمة. أين سأستقر؟ أي مدينة سأزور؟ من أين سأبدأ؟ ومع من سأتعامل؟ كيف سأصل إلى الجهات الموثوقة وأضمن حقوقي؟ ما هي الآليات والخطوات والإجراءات العامة والخاصة التي لا بد من اتباعها في عقد الصفقات والبيع والشراء؟ انتبه ثم انتبه ثم انتبه. يجب تحديد هدفك من السفر كرحلة تجارية بدقة. تحدد مجال العمل أولا، في الصناعة، في الزراعة، في الإلكترونيات، في المطاعم، في العقارات، في التعليم إلى آخره. ثم تحدد النتائج التي ترغب بالوصول إليها من خلال هذه الرحلة. هل تبحث عن شراكات أم موردين أم أفكار أم بضائع أم أجهزة معينة؟ هل هدفك البيع أم الشراء؟ بناء على ذلك تستطيع أن تقوم بتحديد الوجهة المناسبة بالبحث والسؤال والاستشارة. كثير من الأخطاء التي تظهر في النهايات يكون سببها البدايات، واختيار الوجهة الصحيحة هي البداية المهمة. أكيد تعرف ابن بطوطة. ابن بطوطة العالم الإسلامي محمد بن عبد الله الطنجي. ابن بطوطة أشهر رحالة مسلم في التاريخ. هل تعرف ما هو دافعه وهدفه من السفر أو الرحلات التي يقوم بها؟ كان مهتما بالبحث عن أفضل المعلمين وأفضل المكتبات والكتب الثمينة والقيمة والنادرة، فكان يحدد وجهته بناء على ذلك، فيذهب حينها إلى القاهرة والإسكندرية ودمشق. حين يسافر كان يمر بأي بلدة يصف ما فيها، وهو مهتم جدا بالنواحي الاقتصادية. بماذا تتميز هذه المدينة وما هي منتجاتها الزراعية والصناعية، ثقافة أهلها وتجاراتهم؟ من الطبيعي عند تحديد وجهتك أن تبحث عن تجارب الناس وكتاباتهم حول وجهتك وطرق الوصول لأهدافك، ووضع خططك بناء على ما تصل إليه من نتائج. أيضا الرفقة والصحبة الصالحة وأهل الخبرة مهمة جدا. فعندما تتخذ قرار السفر من أجل التجارة، أول خطوة للتنفيذ يجب أن تبحث عن رفقة وصحبة صالحة، تسافر معهم أو تلتقيهم من أهل الخبرة والدراية بوجهتك، لهم تجاربهم وقصصهم التي ستستفيد منها، خاصة إذا كنت متجها لدولة أجنبية، لغة مختلفة، قوانين مختلفة، طبيعة مختلفة، ثقافة مختلفة، أكل وطعام مختلف. بالإضافة إلى أن رفقتك الصالحة ستكون أكبر عونا لك تجاه تعرضك للفتن في السفر. وكما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الراكب شيطان والراكبان شيطانان والثلاثة ركب. يعني لا تسافر لوحدك ولا تكونوا اثنين، بل الأفضل أن تكونوا ثلاثة. بفضل الله عز وجل من علي في رحلتي الأولى برفقة صالحة. هم تجار كبار من دولة قد زرتها سابقا، وهم أصحاب خبرة ومعرفة بوجهتي. قمت بتنسيق رحلتي معهم، اختصروا
وفروا علي الكثير جدا من الأمور: تحديد السوق والوجهة المناسبة بالضبط، اختيار مكان السكن، أماكن الطعام المناسبة، معرفتهم السابقة بالمترجمين وأصحاب المكاتب والشركات المساعدة، بل وتجربتهم والتعامل معهم من قبل، بل إنك غالبا تعرف منهم كيف تتجنب المشاكل، وتعرف منهم طرق احتيال اللصوص في هذه المنطقة على التجار والمسافرين، كيف تتصرف عند أي موقف غريب ممكن يواجهك. قال لي أحدهم مثلا مرة: انتبه، إذا دق الباب أحد على غرفتك لا تفتح مهما كان، ويجب فورا أن تتصل على ريسبشن الفندق، فهناك عصابات تضم فتيات، إن فتحت الباب ترتمي فتاة بداخل الغرفة وتقع أنت بمشكلة. وإذا كنت محظوظا مثلي ستجد رفقائك أكبر معين لك للحفاظ على صلاتك في جماعة، سواء بمقر السكن أو حتى إذا كان هناك مسجد قريب منكم، وتحمل معك بعض الكتيبات الدعوية المترجمة لتوزيعها أو وضعها لعل الله أن يهدي أحدا على أيديكم. بل إنك ستقابل تجار مسلمين ومن بلاد المسلمين انشغلوا بتجارتهم عن دينهم، يجب عليك دعوتهم وتنبيههم خلال تعاملك معهم. رحلتي بالطائرة تجاوزت 16 ساعة، فكانت تحضرنا طبيعي أوقات الصلاة. كان بجواري في الطائرة تاجر عربي مسلم، سألته خلال دردشتي معه، أخبرني أنه يسافر شهريا للتجارة ويمكث أياما، ويقول أنه لا يصلي خلال سفره، لكن الحمد لله عندما يعود إلى بلده وبيته يجمع جميع الصلوات اللي فاتته في خلال سفره، وبهذا فهو يعتبر نفسه محافظا على الصلوات. لا تعليق. صحيح. وبالمناسبة أضع لك في الأسفل رابط لكتاب مهم جدا بعنوان السفر وأحكامه في ضوء الكتاب والسنة، وأيضا رابط لكتيب صغير اسمه معضلة صلاة المسافر. اطلع عليه وانشره وشاركه مع من تحب. نعم، ما المشكلة في أن تصبح تاجرا يمثل دينه وأخلاقه ومعاملاته ويدعو إلى الله وإلى دينه خلال رحلته بكافة الطرق؟ هل تعلم أن الكثير من الدول دخلت في الإسلام وأصبحت حتى اليوم دول إسلامية فقط عبر تجار المسلمين الذين رحلوا إليها في يوم من الأيام بهدف التجارة فقط؟ تخيل أكبر دولة إسلامية اليوم أندونيسيا، تضم ثلث تعداد العالم الإسلامي تقريبا، دخلت في الإسلام عبر 9 هيك صح؟ 9 تجار. كيف؟ من صدقهم وحلاوة لسانهم احترمهم الناس وأقبلوا عليهم، ثم بدأوا في بناء مسجد فدخل عدد قليل في الإسلام، ثم قاموا ببناء المسجد الثاني فدخل آخرون، وهكذا حتى زاد العدد إلى ما نراه اليوم. أيضا الهند دخلها الإسلام بالتجارة، من كثرة رحلات التجارة البحرية اللي زاولها المسلمون في المحيط الهندي، حتى أصبحت لهم مراكز تجارية على السواحل وعلى طول الطريق البحري، لأن هناك انتشرت المستوطنات والجاليات الإسلامية. واليوم تقول بعض الدراسات في ألمانيا أن عدد الداخلين في الإسلام هناك يصل لشخص كل ساعتين. وفي أفريقيا أيضا ارتبط انتشار الإسلام هناك بطرق التجارة الموصلة بين بلاد المغرب وبلاد غرب أفريقيا عبر الصحراء الكبرى. لذلك فأبسط ما تقوم به خلال رحلتك هو أن تدعو إلى الله، ولو بمشاركة رابط أو كتاب أو مقطع صوتي مع من تربطك به علاقة تجارية. وبالأسفل أيضا وضعت لك رابط لموقع دار الإسلام، إسلام هاوس، هو أكبر موقع دعوي بجميع لغات العالم، به مواد دعوية إسلامية مجانية بأكثر من 100 لغة، كتب ومقالات وصوتيات ومرئيات. ولأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. ترى السفر من أجل التجارة في ديننا وتاريخنا موجود حتى قبل البعثة النبوية. رحلة الشتاء والصيف إلى اليمن والحبشة وإلى فارس والشام، ومثل ما هو معروف عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه عمل بالتجارة هو وكثير من الصحابة، مما كان يقتضي سفرهم وانتقالهم من بلد إلى بلد، حتى إن هناك قواعد هامة وأساليب مرتبطة بالتجارة وهي موجودة في عصرنا حتى الآن. مثلا كان للتجار وكلاء يستعينون بهم في تجارتهم، وكانوا مسؤولين عن إتمام العمليات التجارية وتزويد التجار بالبضائع وإتمام الصفقات وغيرها من الأعمال التجارية، في مقابل نسبة من الربح يحصلون عليها من التاجر. وكان أيضا لكبار التجار وأصحاب المكانة العالية مدير أعمال يسمى بالقهرمان، أي المسيطر الحفيظ لما يؤتمن عليه من الأموال والممتلكات. كما كان يوجد أيضا السماسرة، وهم الواسطة بين أهل البلد وبين التجار، وكان دورهم المساعدة في إيجاد السكن والترويج للبضاعة والترجمة. وبالنسبة للعاملين في السفن التجارية كان منهم صاحب المركب أو وكيله، واللي ممكن يكون هو التاجر نفسه، وأيضا الربان أو القبطان، وكاتب المركب وهو المسؤول عن الإدارة المالية. واعتمد النظام الإسلامي أيضا على مجموعة من التسهيلات الإدارية والإجراءات التمويلية لتيسير التجارة بين الدول، مثل إصدار سندات التحويلات المالية والصكوك بما الآن يعرف بالشيكات. وأيضا انتقل هذا النظام إلى العديد من الدول الأوروبية لتصبح جزء لا يتجزأ من قوانين التجارة الدولية المعروفة حتى الآن. تدري أن المستشرق الألماني شاخت يقول أن العديد من الألفاظ المستخدمة في البزنس والتجارة في لغات أخرى أصلها مأخوذ من اللغة العربية، مثل كلمة شيك هي مأخوذة بالأصل من كلمة
كلمة صك وهي كلمة عربية، ولفظ أفل الفرنسية المأخوذة من كلمة حوالة أي تحويل الديون، إضافة أيضا إلى وجود دفاتر المعاملات التجارية اليومية وهي تعرف بالروزناميك، هي لفظة فارسية وتعني كتاب اليوم يتم التسجيل فيه ما يتم من النفقات والواردات كذلك. يعد السفر والسياحة من أكبر المحركات الاقتصادية، فواحدة من كل 11 وظيفة ترتبط بصناعة السفر والسياحة. في عام 2014 بلغ عدد الزائرين المسلمين إلى وجهات منظمة التعاون الإسلامي حوالي 64 مليون، يعني 55% من مجموع المسافرين المسلمين. تم التوقع وقتها بحسب معدلات النمو أن يصل هذا الرقم إلى 98 مليون بحلول عام 2020. أيضا ظهرت العديد من المصطلحات المرتبطة بسفر المسلمين مثل MFT Muslim Friendly Tourism أو السياحة الصديقة للمسلمين حلال توريزم، يعني السياحة الحلال، في إشارة إلى السفر مع أخذ الاعتبارات الإيمانية كتوفير الطعام الحلال وأماكن الصلاة والفنادق الحلال ووسائل النقل وما إلى ذلك. طيب، عرفت أهمية السفر والرحلات التجارية وقررت فعلا أنك تسافر وتستكشف الدول، سواء تعرض بضاعتك وتصدرها للخارج أم تبحث عن منتجات أو أفكار أو علاقات تجارية لتطوير عملك وتنمية وتوسعة مجالاتك. كيف ممكن تصل للعلاقات والجهات الموثوقة وأصحاب التخصص فعلا؟ تعال أعرفك على بعض الطرق الذكية بناء على تجربتي الشخصية في ذلك. أولا، أغلب الدول المشهورة بالتجارة والصناعة والاستيراد والتصدير توجد هناك جمعيات فيها لرجال الأعمال والتجار، سواء جمعيات عامة أو متخصصة بمجالات معينة، مصنعين أو مصدرين أو مطورين عقاريين. مثل هذه التجمعات تفيدك كثير بالتعرف على الشركات الأكثر ثقة وأكثر خبرة. ممكن تبحث عن مواقعهم أو تتواصل بشكل مباشر معهم وتطلب توصيات لشركات معينة أو أشخاص تتوافق أهدافهم مع أهدافك التجارية. أيضا هناك فكرة أخرى وهي حضورك للمعارض التجارية العامة والمتخصصة. لا تفوت حضور أي معرض تجاري يعرض منتجاتك أو أعمال فيها من تخصصك أو لها علاقة بتجارتك، خاصة المعارض الناجحة تبقيك قريب جدا من المستجدات في الأعمال بمنطقتك، تعطيك بيانات وعلاقات وتفتح لك آفاق الشركات والشراكات التجارية اللامحدودة. حضرت أنا كثير من المعارض العقارية، اطلعت على المشاريع الجديدة، الشركات الكبرى، شركات التطوير والإنشاءات والمقاولات، شركات التسويق والوساطات. كونت علاقات ممتازة جدا في هذا المجال في عدة دول فادتني كثير. أيضا حضرت معارض مثلا بقطاع المطاعم والكافيهات والفرانشايز والطباعة والتغليف والزراعة والسيارات، ومعارض في قطاع الأغذية ومعارض السفر والسياحة ومعارض للذهب والمجوهرات. هناك أيضا معرض سنوي يقام بين الدول الإسلامية أستمتع بحضوره سنويا اسمه معرض حلال، لا يفوتك. يجمع هذا المعرض جميع منتجات الدول الإسلامية، تتعرف على بعض مصنعي ومصدري الأغذية الحلال والكثير أيضا من المنتجات عندهم. للعلم بين قوسين، من أسرع الاقتصادات نموا اليوم هي الدول ذات الأغلبية المسلمة مثل بنغلاديش، أندونيسيا، ماليزيا، تركيا، السعودية، الإمارات وغيرها، تتجه لنمو السريع من الناحية الاقتصادية بما يؤدي إلى نمو الطبقة المتوسطة. وهذا الدخل المتزايد يدفع المستهلكين لتأكيد احتياجاتهم الاستهلاكية المتفردة والخاصة بهم أو بنا كمسلمين. نعم، إذا باب المعارض التجارية باب مهم جدا، يجب أن تحدد تخصصك وبناء عليه تبحث عن المعارض المختصة فيه وتقوم بترتيب جدول السفر الخاص بك بناء عليه، علما أن الكثير من الدول تقوم بتسهيلات الفيزا والتأشيرات للراغبين بالمشاركة في هذه المعارض اللي تقوم على أراضيها. لذلك راقب وابحث واستعد وشارك وسافر وكون علاقات، اقتنص الفرص واستثمرها، وفالك التوفيق بإذن الله. وصلنا للنهاية ومع تحدي السفر. إيش فكرة هالتحدي؟ إنك تسافر. إذا استطعت تسافر لآخر الدنيا، سافر لقارة أخرى غير اللي تعرفها. ما قدرت تسافر لدولة ثانية، ما يمديك، سافر لمدن بجوارك، تعرف على ثقافات مختلفة وأنماط حياة مختلفة وأفكار خارج بيئتك تلامس شغفك وتخصصك ومجال عملك. مو شرط تصرف، سافر بأقل التكاليف. اليوم في طائرات بدولارات معدودة وخيارات سكن بأقل القليل، فقط اضبط ميزانيتك واللهم أنت الصاحب في السفر. طيب، ابحث عن قريب لك الآن أو صديق أو زميل في نفس مستواك وطبقوا سويا هالتحدي. التحدي زيارة ل5 وجهات مختلفة خلال 5 سنوات، ترفع من مستواك وتكون علاقات دولية تدعمك في مجالك المعرفي والتجاري والعملي كذلك. ابحث جيدا الآن عن وجهات وقسمها على السنوات وضع الميزانيات وشاركني تقدمك وجدولك في التعليقات وخليك قد التحدي.